Bonjour حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ça va، تكونوا bien، تكونوا à l'aise. انا ça va الحمد لله. توحشتكم بزاف بزاف خياتي، ربي عالم. نتمنى تكونوا كاع بخير. Donc اليوم جيتكم فيديو جديدة فيها وصفه سهلة مهله وبنينه وتاع الصيف. تكتوكه، هي عبارة عن تكتوكه تجي بلوبيا ماشطو كيما راكم تشوفوا. اول حاجة درتها في طنجره، راني نغلي لوبيا مشطو تاعي بعد ما نقيتها مليح. هنا راني نغلي فيها، درت لها شوية تاع الملح. كي نشوفها دخلها طياب مليح نحيها ونقطرها. و entre-temps هنايا في مقلة ندير فيها 2.5 مغارف تاع الزيت كما راكم تشوفوا، باش ندير عليها البصل. البصل عندي زوج حبات متوسطين في الحجم، ماشي كبار بزاف، قطعتهم بهذا الشكل دوك تشوفوا هكذا، يعني باش البصل تاعي يبقى باين في هذه التكتوكه. وانتم الا حبيتوا ديروا هكذا قطع صغيرة كيما تحبوا، لكم الاختيار bien sûr. هكذا دوك انايا ندير البصل تاعي في هذيك الزيت على نار قليله ونخليه يتقلى bien، نغطي عليه ونخليه يتقلى مليح مليح باش ندير عليه les autres ingrédients. وانتم حبيباتي ما تنسوش تبداو لي هاد la vidéo ب j'aime، toujours تشوفوا الفيديو وما ديروليش j'aime، لازم ديروا j'aime باش تشجعوني. كيما راكم تشوفوا هنا حبيباتي، بعد ما البصل تاعي تقلى مليح مليح في هذيك الزيت، هنايا نجي ندير له هنايا كيما راكم تشوفوا تشكيله تاع الفلفل الاخضر والاحمر والطرشي، non، الفلفل الاخضر والاحمر وفلفله حارة كيما راكم تشوفوا، قطعتهم des petits petits cubes، يعني مكعبات صغيرة جدا. نضيفهم لداخل يكملوا يتقلاو bien مع هذاك البصل. يعني شوفوا هنايا في هذه الوصفة باش نقول لكم الطرشي والفلفل اختياري، يعني تقدروا ما ديروهش. انا يتعرفوني في طيابي نحب بزاف ندخل الطرشي parce que يزيد بنا وحنا نحبوه في دارنا، donc على بها ندخلو بزاف في الحشوات ولا هادو. Donc نتوما تقدروا ما ديروش، تستغناو عليه. شنو ديروا؟ فلفله حارة باش تجيكم يعني حارة، تجيكم بنينه plus. Donc هكذا نحركو مليح، نغطي عليه ونخليه يتقلى مليح مليح ونعاودو نرجعو. ومن داك نحرك على المقله تاعي، نحرك هاد الخضرة كيما راكم تشوفوا بدا يدخلهم طياب. هنايا نجي نضيف طوماطيش تاع الحب، عندي زوج حبات تاع الطوماطيش قشرتهم قطعتهم هكذا رقيق، ما رابيتهمش باش ما يطلقوليش الماء. وتاني ترابيت معاهم واحد 4 سنينات تاع الثوم كيما راكم تشوفوا، ونضيفهم لداخل يكملوا يعني يتقلاو ويطيبوا مع هذاك الطرشي والبصل. Voilà هكذا نحرك مليح ونغطي عليهم نخليهم يطيبوا باش نجي ندير les autres ingrédients و les épices bien sûr. وهنا يا خياتي نجي ندير اللوبيا ماشطو تاعي اللي كنت كيما شفتوا غليتها في الماء والملح، كي شفتها دخلها طياب مليح قطرتها في كسكاسه وقطعتها بهذه الطريقة، يعني ما درتهاش كبيرة هكذا، قطعتها صغيرة هكذا ونضيفها لداخل. نضيفها لداخل تكمل الطيب وتطلق البنه. شوفوا نتوما الا ما تحبوش لوبيا مشطو بزاف ما ديروش كمية كبيرة، ديروا كمية قليله برك. انا هنايا درت حوالي رطل تاع اللوبيا، تقدروا نتوما ديروها هكا حفنة صغيرة برك وترموها لداخل. كما تقدروا تضيفوا لها البطاطا، بطاطا مقلية انا ما درتلهاش هكذا، ونغطي عليها ونار قليله. وهنايا نجي ندير توابل ولا les épices، درت ملح، فلفل الكحل، فلفل عكري ولا بابريكا، زنجبيل وشوية تاع الكمون. هادو هما التوابل اللي استعملتهم، وانتم ديروا التوابل اللي تحبوا عليهم اللي ولفتوهم. هذه هي parce que التوابل دائما يبقاو اذواق. كل واحد واش يستعمل. Voilà هكذا ونحركهم مليح مليح، ندخل هذوك les épices في هذيك اللوبيا وطوماطيش وكامل. وكيما شفتوا معايا ما درت لهاش ولا قطرة تاع الماء، يعني طيب كيما راهي. هكذا نحركهم مليح ونغلق عليهم، نخليهم يزيدوا يتكتكوا شوية. وهنايا حبيباتي نجي ندير طوماطيش تاع الباطا كيما راكم تشوفوا، ماشي بزاف، يعني على راس المغرف كيما شفتوا، ماشي بزاف. نضيفها لداخل، نحركها شوية هكذا باش تدخل bien لداخل هكذا. دوكا هنايا راهي ما بقالاش بزاف وطيب لي تكتوكه تاعي، نزيد لها يا ربي واحد 2 ولا 3 minutes تكون واجدة معايا، نزيد لها غير البيض في الاخر. واخر حاجة نديرها بعد ما طابت التكتوكه تاعي ندير البيض. هنايا ندير لها 4 حبات تاع البيض، نتوما ديروا شحال تحبوا. وثاني تنقول لكم حاجة، يعني البيض تقدروا ما ديروش، parce que علاش هذه تكتوكه تاع اللوبيا ماشطو مع البصل والطوماطيش هي في الاصل اصلا ما تجيش فيها البيض. انا حبيت نزيد لها البيض لانه تجي بزاف بنينه والبيض يزيد فيها بنه. وتاني تقدروا تاني تزيدوا لها البطاطا، بطاطا مقلية مقطعه des petits dés ترموها لداخل، ومع الاخر كامل تعاودوا لها بالبيض ولا ما تعاودوا لهاش، هذاك الشيء اختياركم. يعني mais انايا واش نفضل كاليندا، انا نفضل بهذه الطريقة، يعني لوبيا ماشطو مع البصل والطوماطيش والفلفل، ونزيد لها البيض في الاخير. تجي البنات تجي بنه، تجي بزاف هايلة، تجي magnifique ال goût تاعها وتاع الصيوفي، يعني surtout كي تجي حارة واش نحكي لكم تجي هايلة. دوك نغطي عليها، نخلي هذاك البيض حتى يدخلوا طياب ونطفي عليها. شوفوا لي هنايا حبيباتي، الله الله على منظر، راهي تكتك في عقلها. درت لها نار قليله قليله، وهذاك البيض ما تحركوهش، خلوه يطيب كيما راه. دوكا زيت نشوف شوية برك ونطفي عليها، راهي واحد الريحة ما نحكي لكم. شهيتكم بالصحة ان شاء الله. Et voilà mes chéries، هاي ليكم تكتوكه ديالي اللوبيا ماشطو بالبصل والطوماطيش والفلفل، راهي واجدة. واش نحكي لكم، جات هايلة، جات ما شاء الله، ال goût تاعها magnifique، يعني اكله خفيفة ظريفة، اكله تاع الصيوفي surtout كي تجي حارة، روعه روعه يا البنات. شكون اللي فيكم يحب الحار ويحب الماكلة الحارة كيما انا اي حاجة شوفوا نطيبها ندير لها الحار. شوفوا الشوربة تاعي تاع رمضان تجي حارة، سباغيتي تاعي تجي حار، كل حاجة نطيبها نديرها حارة، ما فهمتش علاش، الغالب انا نحب الحار وهذه هي. و même الماكلة الحارة نحسها تجي شغل بنينه plus. Donc هنايا حبيباتي نقسم لكم هكذا petits morceaux باش تشوفوا كيفاش جات هايلة، جات ما تجيش ناشفة ولا، جات رائعة رائعة جدا. على بالي بلي طيح لكم على الخاطر، تروح للقلب. Voilà هذه هي ماكله تاع الصيوفي وخفيفة ظريفة، يعني ما تشدلك لا وقت في الكوزينة، ما فيها les ingrédients بزاف ما والو. كيما نعرفوا اللوبيا الخضراء ولا لوبيا ماشطو راهي رخيصة، راهي 10,000 الكيلو، donc يعني في متناول الجميع. Donc حبيباتي هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، تجي هايلة، تجي بزاف بنينه، راني هدرت عليها بزاف. Donc حبيباتي نتمنى ان شاء الله تجربوها وتبعتوا لي تطبيقاتكم على الخاص. مرحبا بكم في الانستغرام تاعي، الفيسبوك وال groupe فيسبوك، اهلا وسهلا بكم. كل الروابط تلقوها مكتوبة في صندوق الوصف. اهلا وسهلا بكم وشهيتكم بالصحة والراحة يا خياتي العزاز. ولا هنا وصلنا لاخر الفيديو، نقول لكم حبيبات قلبي حبوباتي الغاليات، هذه كانت بالنسبة للوصفه تاعي تاع اليوم اللي كانت هايلة خفيفة ظريفة، تكتوكه صيفية بلوبيا ماشطو. نتمنى تعجبكم وتنال رضاكم. نقول لكم شهيتكم بالصحة ان شاء الله. كيما العادة ما تنسونيش بتعليقاتكم، دعمكم، و les likes، les likes ترولي les likes. نحبكم، bye.